اس کے بعد انشاءاللہ میں بولتا ہوں آپ نے جس طرح سے اسٹارٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبی بعده وعلى اصحابه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدین اما بعد فقد قرأنا الجامع الصحیح للامام البخاری على شیخنا محمد افضل بن خلیل احمد الاثری حفظه الله تعالی فقال قرأت كتاب الجامع الصحيح للإمام البخاري رحمه الله تعالى كله من أوله إلى آخره مع مشاركة من الإخوة الكرام على شيخنا المكرم محدث العصر في أوانه سلطان محمود بن حسن القيسراني الجلال بوري قال أخبرنا الشيخ المحدث الكبير عبد الحق الهاشمي المكي قال أخبرنا الشيخ أبو سعيد محمد حسين البطالوي قال أخبرنا الشيخ المحدث شيخ الكل في الكل السيد محمد نذير حسين الدهلوي وقرأت على الشيخ الأورع العالم الكبير السيد محب الله شاه الراشدي صاحب العلم السادس أول حديث وآخر حديث من الكتب الستة وأجازني بها وقرأت على شيخ العرب والعجم السيد بديع الدين الراشدي أبوابا من صحيح البخاري وقرأت على شيخي وأستاذ العلامة محمد رفيق الأثري كتبا كثيرة من الحديث والعلوم الشرعية وأجازني بها كلها وأجازني العالم التقي النقي الخفي فيض الرحمن الثوري وسند كلهم يصل إلى الشيخ العالم النحرير ملحق الأصاغر بالأكابر حامل لواء أهل العلم وحلية أهل الدراية والرواية من المنقول والمعقول الشيخ السيد محمد نذير حسين الدهلوي رحمه الله تعالى ورفع درجته في أعلى عليين مع الرفيق الأعلى قال أخبرنا الشيخ الأجل الأورع البارع في الآفاق محمد إسحاق الدهلوي المكي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ مسند الوقت الشاه عبد العزيز المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ الكرم المعظم حجة الإسلام الشاه ولي الله المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ أبو الطاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس الشناوي قال أخبرنا شمس الدين محمد بن أحمد الرملي قال أخبرنا الشيخ زين الدين زكريا الأنصاري قال أخبرنا الشيخ الحافظ أبو الفضل شهاب الملة والدين أحمد بن حجر العسقلاني قال أخبرنا الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي قال أخبرنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار قال أخبرنا السراج الحسين بن المبارك الزبيدي قال أخبرنا الشيخ أبو الوقت عبد الأول بن شعيب السجزي الهروي قال أخبرنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموية السرخسي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر الفربري قال أخبرنا أمير المؤمنين في الحديث الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري باب قول الله تعالى ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم يوزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فغيل عن أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثۃ بدعہ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا اللہم انا نعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع فضیلت مآب علماء کرام، اساتذہ، ائمہ، خطباء اور مبلغین گرامی منزلت، اور ہمارے اس جامعۃ الاحسان کے محتمم اور روح رواں قاری محمد احسن سلفی حافظہ اللہ، اور عزیز القدر طلباء کرام جو اس جامعہ میں زیر تعلیم اور علم کی منزلیں طے کر رہے ہیں، اور بالخصوص یہ ماشاءاللہ فضلاء